وصل صوتك. موضوعنا اليوم أحداث مباراة الديربي، العنف المتبادل خلينا نقوله، لأنه الأحداث كانت غريبة ومثيرة ومفجعة، والحمد لله نقول الحمد لله أنه ما وصلناش إلى درجة أنه نفقدوا نفس بشرية حتى وقت نقول راه وعدنا كارثة. اليوم احنا على أبواب الكارثة. أنيس الجويني واحد من المتضررين في الأحداث متاع مباراة الديربي. مرحبا بك أنيس. مرحبا يا اخويا لذيذ. نحب شهادة من عندك أمينة ومباشرة، لأنه هذه مسؤولية تاريخية اليوم أنه نقدموا الوقائع كما هي، نحبوا نحكيوا في الموضوع بالتفاصيل بالصدق حتى نجموا نصارحوا أبعادنا ونخرجوا بحلول للمستقبل. شنو صار معاك بالضبط أنيس؟ اللي صار معناها كيما العباد الكل، معناها قصيت تذكرتي وفرحان معناتها بالدربي، نلعبوا على الشامبيونا وكل شيء. معناها ما مشيت للستاد كي العباد الكل، معناها بريسك تقرب للستاد تلقى معناها البوليسية معناتها منها هبطت من الكهرباء باش نطلع ونمشي للستاد. البوليسية في كل بلاصة معناها تمشي شوية يوقفوك بوليسي فرق صوت، معناتها استفزازات يبدأوا يستفزوا فينا. تقدم شوية وقفة بوليس معناها تبدأ يفرشك مرة أخرى، تقدم شوية فرشة بوليس. هذا الكل معناها مش مهم. معناها دخلت للستاد العباد الكل تفرجت ميتون الأول معناها فين بلاش العادة معناها دوزيام ميتون باش بدا الجمهور معناتها يشجع في جمعيته، حتى خاسرين معناها نشجعوا وكل شيء. و بدات الجماهير نادي افريقي معناها العادة معناها كما اي جماهير الكل معناها يشعلوا الافلام واحد، وبداو عاد البوليسية دخلوا بيناتهم الزوز. معناها البوليسية جاو دخلوا في وسط المدارج، بداو يفرقوا شوي في الجمهور، بداو يفرقوا فينا شوي، وبعد بدات عاد الاحداث هذيك الكل. انت يا انيس شنو اللي عملت؟ هزيت افلام، شعلت افلام، رميت افلام؟ ما هزيتش، ما شعلت شيء. انا نتفرج في العباد الكل، نتفرج في الاستاد معناها، نتفرج في العباد الكل معناها. التصاور اللي شفناه انت مدموغ في راسك، منين الضربه هذيك؟ طحت ولا تضربت؟ لا ضربوني البوليسيه، ضربوني ما طحتش معناتها. كيفاش نتيح ما ضربني معناتها، ما طحتش. كيفاش نتيح يعني ممكن انت هارب ولا حاجه تعثرت طحت ما نعرفش طحت عليك حاجه؟ لا يا اخي باش نتعثر نتيح على راسي معناها. كيفاش نتيح على راسي الله لا يقدر عليكم. فانت كانت الضربه من عون امن؟ اي ضربه من عون امن. معناها قاعد نتفرج، بدات البوليسيه دخلونا من اللوطه معناها حبيت نخرج باش نروح، ما عادش نجم نتفرج. انا باش نخرج البوليسيه عطيني من الفوق معناها، هبط عاود رجعت نكمل. بقيت هكاك واقف معناها مصدوم. معناها عمري ما شفت الشيء هذايا، معناها عمري ما شفت الشيء هذايا، معناتها عمري ما ريته قسما بالله نمشي نتفرج وبالله نمشي عمري ما ريته معناها. ونحس ضربه من التالي معناها، نحس ضربه في راسي من التالي، من قوه من الفجعه ما عرفتش وين نمشي. بقيت على بلاصتي، طلعت شويه هبطت مشيت من ما عندي وين نمشي. شلون باش نمشي معناتها؟ مضروب والعباد هايب والعباد اللي مطيش واللي مضروب بالجاز مضروب معناها، ما عندي وين باش نمشي. هبطت اللوطه البوليس معناتها طيت عليه، قلت له خويا حلي الباب معناتها شلت الفلوس راهو راسي بالدم وري في يدي. قلت له هاو الدم في راسي، خلي ليه برا موت بعيد، برا بعدني، خلي ليه ما نعملش حتى شيء برا. هكا قال لك برا موت بعيد؟ اي قسما بالله اي خلي برا موت بعيد. مش لهالدرجه هذه، ما نتصورش لهالدرجه هذه قسما بالله، اقسم بالله العظيم معناتها تعبت مضروب انا مضروب. وحتى نجست له معناتها اللوطه هبط اللوطه وين الحمايه، طلعوني كرهبت الحمايه من باس 2-3 دقائق وطلعوا بوليس وهبطوني انا معناها. بوليس طلعوه وهبطوني انا معناها. علاش هبطوك انت؟ والله ما نعرف. البوليس معناتها البوليسيه طلعوا زميلهم وهبطوني انا من ضربتك خفيفه سو بوان انيس. شنو خلفت لك الضربه في راسك؟ 6 سنتي معناها، 6 سنتي في راسي، 6 سنتي الضربه. حتى كي هبطت من كهربة الحمايه داروا بيا البوليسيه، كلب معناتها زوج كلاب يخبي كلب يخبش فيا، ولا يحضر فيا بالمشطه ولا يخضر فيا بالبون يا بوليسيه. حتى الحمايه مسكين حز عليا ديما. خلينا نقولوا بعض الامنيين باش ما تكونش العمليه هكاك بوليسيه امنيين، لا خاطر ما احنا نحبوا نسردوا الوقائع، ولكن زاد ما نعمموش بعض البوليسيه. اقعد معنا انيس. نسيم الرويسي عن نقابه وحدات التدخل، وانتم كوحدات تدخل يظهر لي الهيكل الامني اللي باشر امن الملاعب، ولو انه الاختصاص نتاعكم يعني مكافحه ومجابهه الشغب. كي تسمع انيس والشهاده هذه نسيم، شنو الشعور اللي تخرج به؟ ولا هل استفزك الكلام؟ شنو بالضبط موقفك؟ كلام اللي يحكي فيه انيس كلام يوجع،
الكلام اذا كان باش يكون معناها باش يعمم هو على المؤسسه الامنيه، ما عادش عندنا مؤسسه امنيه. لا ما نعموش. انا نحب نكون دقيق، لانه هالاطلاق البوليسي ترى شنو لا بعض الامنيين لانهم باش لا سامحني خاطر اذا كان باش ناخذوا حاله سيئه عندنا 200 حاله اخرى ايجابيه، لهنا عباره باش نولوا نأجوا في الرأي العام. على فكرة نسيم حبينا ناخذوا لا خلي للأمانة خلي نسجل. علاش ما خديتش؟ لا خلي نسجل موقف الساعة. حبينا ناخذوا أحد الأمنيين اللي مصابين واللي تعرضوا للاعتداء واللي تجرحوا، ولكن لم يتسنى لأنه يظهر لي فما بروتوكول ولا إجراءات ومستوى وكذا، وهك أنت سيادتك موجودين وحرصنا على وجودكم هوني باش نكونوا راهو طرح الملف اليوم. رانا ماناش في عركة، رانا ماناش في عركة. أنا كي جيت الموزايك على أساس فما باش نحكيو على ظاهرة العنف. لا باش نحكيو أما ظاهرة العنف بصفة عامة. سامحني سي نسيم، راهو جماهير يلفون بارتي من ظاهرة العنف، راهو المسؤولين يلفون بارتي، انتم زاد كيف الناس الكل موجودة. رانا ماناش جايين، خلينا نفهموا مليح وخلي أنت زاد تفهم ممكن أكثر من هكا. رانا مش نحاكموا فيكم، بالعكس أنا وياك توانسة، أنت بالزي أنا بلاش. أنا عندي بطاقة تعريف وطنية تبين أنا تونسي وأنت تونس. اليوم عندنا ملف نحبوا نحكيو فيه. اليوم هذه شهادة ممكن تخلينا نبنيو عليها، ومش هو بركه يا سي نسيم، راه رينا حتى في التصاور رينا المنا ومنا، لكن خلينا اليوم نبداو بنيس كما قال لك عبد السلام. السؤال واضح، اسكو الشعور نتاعك وقت تسمع حاله كما هذه اللي هو نعاود نذكر هو تونسي كيفك وتم الاعتداء عليه حسب كلامه ديما حسب الروايه نتاعو. شوف الشعور نتاعنا احنا كنشوف واحد حتى مش من تونس، حتى ماهوش عنده ديانه مسلم، احنا ما نتمنوش الشر حتى واحد صح قبل كل شيء، لكن كتصير تجاوزات فرديه وتصير بناء على أشياء إنها تكون أثرت في الشيء هذايا وشنجته، من بينها إن قبل المقابلة وبعد المقابلة وفي وسط المقابلة فما حاجات خفية على الإعلام اليوم ساعات يصور تصويرة البوليسي واقف شاد واحد وما يصورش تصويرة الثانية البوليسي هازوا على البرونكار ويسعى فيه ولا مخبيه تحت الواحد. اليوم معناها إذا كان نحبوا نحكيه على ظاهرة العنف راهي فيها أخطاء أمنية، فيها أخطاء من الجماهير، فيها أخطاء من الهياكل الرياضية، فيها أخطاء في التسيير، فيها أخطاء جمة. إذا كان تحب نشخصوا الواقع الكل نحكي لك أنا على الواقع الكل اللي صاير في الملاعب. إذا كان باش ناخذوا حالات لا باش نشخصوا احنا الحالات، إذا كان باش ناخذوا الحالات حالة بحالة، أنا نجيك في مقارنة صغيرة نقول لك أنا عندي 15 بوليس مصاب وثلاثة منهم في حالة خطيرة موجودين في المستشفى، واعطيني هو باش خلينا نعملوا مقارنه. احنا كي تعملوا في المقارنه معناها نجيبوا تصويره موجودين شوف موجودين الاعتداءات موجوده من الطرفين. انا قلت لك الاعتداءات موجوده من الطرفين، تجاوزات موجوده حتى من بعض الامنيين اللي انا في حد ذاتي ما راش شيء هذاك، راه زايد، راه الشيء هذاك بعيد على العنف الشرعي اللي نحكيو عليه، بعيد على القانون اللي نحكيو عليه. انه انسان هارب ولا انسان مضروب اول حاجه تعمل له تسعفوا مهما كان اسمه، مهما كان الشخص، مهما كان الانتماء نتاعو السياسي الايديولوجي الرياضي غيره، اول حاجه تعمل اي شخص اول حاجه تعمل له تسعفني، وبعد اذا كان فما تتبع قضائي نتبعوه قضائيا. تنجم تسعفني بدقيقه؟ تفضل. فاصل ونتواصل. نرجع معك سي نسيم، نتجاوزوا انا لهنا موجودين رانا في محاكمه لا حد شيء كما كنا نحكيو، نحبوا نحكيو مع بعضنا اليوم تشخيص الوضع الامني، تشخيص نقولوا احنا المعاملات بين الامنيين والجماهير داخل الملاعب. اليوم قاعدين نشوفوا في برشا مشاكل، اذا نرجعوا نحكيو على مشاكل الجماهير في تونس نرجعوا حتى قبل الثوره، نرجعوا ل 8 ابريل 2010 والداتا زي تعرفوها مليح. المشكل الكبير كان عندها تبرير، المشكل الكبير اللي صار وقتها في استاد المنزه في مقابله الترجي ونادي حمد. في اليوم كنا قاعدين نعيشوا في نفس التصاور هذاك، علاش احنا خايفين ونحبوا نشخصوا ونحبوا نخرجوا من تشخيص الحلول. اليوم انتم كيفاش تشخصوا الوضعيه بالنسبه لكم انتم كامنيين وكطرف امن؟ شوف احنا نشوفوا اللي مش الظاهره نتاع العنف في الملاعب كانت قبل الثوره كنا نلقاو لها تبرير، واحنا الكلنا توانسه نقولوا فما ناس كبت نتاع حريات، ناس ما عندهاش من تعبر، ما عندهاش فضاءات الحريه، ما عندهاش غيره، تجي للاستاد باش تفجر الطاقه نتاعها، وكنا احنا كامنيين ونجابه في الظاهره ونلقاو في تبرير. اليوم تجاوزنا، واليوم نراو فما تعددية في البلاد، نراو فما حرية متاع الإعلام، متاع الصحافة، متاع في المنابر في غيره، وتنجم تحكي اللي تحب انت، ما فماش معناها مريناش فما محاسبة ولا للجانب هذا. اليوم فما العنف الموجود في الاستاد فما عنده أسباب. المحب قبل ما يبدأ المقابلة ساعة تبدأ الجامعة وغيره يبدأوا يمنيوا فيه، عندك 3000 تذكرة، بعد نهارين يولوا 6، بعد 3 أيام يولوا 10، بعد يولوا 15. هذا ديجا عايشوه في ستريس. اليوم هو باش يمشي يشد الصف في باش يقص تذكرة وباش يتعرض معناها الانضباط الأمني
اللي فيه ينجم تكون فيه تجاوزات وباش يتعرض للسوق السوداء اللي فما ناس موجودة حتى في الهياكل الرياضية تبيع في المارشنوار وموجودة في الأطراف الكل تبيع في التساكر في المارشنوار. أحسن كلمة قلت الأطراف الكل. الأطراف الكل بدون استثناء. الأطراف الكل كانت فما تجاوزات في الجانب هذا مثلا تاع بيع التذاكر. اليوم هو قبل ما يدخل اللي جاي داخل تو نسمع فيه بكري قال معناه استفزاز تفتيش استفزاز تفتيش استفزاز. خويا شرعوا لنا نحيوا التفتيش، احنا مانا سلطة تنفيذية نطبقوا في القانون. اذا كان تحبوا التفتيش ما يصيرش في الملاعب احنا رانا مستعدين باش ما نفتشوش. انا بالنسبه لي نتعب زايدين اذا كان يراو التفتيش. شوف سامحني لا مش مشكله في التفتيش يا سي نسيم، هذا راهو كلام واحد اخر، مش مشكله في التفتيش. والتفتيش حكايه وماذا بينا راهو نقاش باش يصير على المبادئ على الاسس مش على الحالات. التشخيص مجرد اللي عملناه مجرد قاعده انطلاق. رشيد السؤال المباشر اليوم اللي حصل في الديربي هل هو نتيجه لتراكم احداث والا حادثه منعزله في تاريخ العنف في الملاعب الرياضيه في تونس؟ يظهر لي حادثه ما تنجمش تكون معناتها متتاليه مع احداث صارت في ملاعب اخرى، ما نظنش عندها خصوصيات اللي صار في الملاعب قبل هذيك معناتها تناولناها برشا. لكن نجم كان تسمح لي نحكيك معناتها dans un cadre جينيرال. يظهر لي السوجي نتاع العنف في الملاعب ما خداش حظه من 2011 لتوا، والسوجي نتاع الرياضه بصفه عامه ما خداش حظه من 2011 لتوا. يمكن طول السوجي كلهم تناولوهم وتداولوهم في كسوا في مجلس تأسيسي ومجلس النواب توا طول السوجي معناتها بما فيهم سامحوني في الكلمه فما دي سوجي ما عندهمش اهميه معناتها بارفوا ديزون ما عندهمش اهميه كبرى نتاع راي عام فهمت وتم تداولها. قعد معناتها ديما موضوع الزطله مثلا لا ما نقولش ما هو الموضوع، لكن ثم مواضيع يمكن مثال موضوع الزطله لقاو له حل مش مشكل يا رشيد. المقصود نتاعي انا نحكيو على الزطله انت حسيت بشعتك لا خاطر حتى الكره شيخه هي في البلاد ما كنتش نخمم على الموضوع الزطله شيء اكثر من الزطله الكره كنت نحكي على نخمم في مواضيع اخرى تم تداولها وحكاو عليها وخذوا حيز زمني كبير ياسر في تداولها. وموضوع الكره وخاصه موضوع العنف في الملاعب ما عطاوش حتى دقيقه وقاعد ديما كالاسبري عند الناس اللي تصير في المجال السياسي في البلاد قاعد ديما عندهم الاسبري الكره هكا خليها ويمشيوا يشيخوا كما تفضل قال سي نسيم الفكره القديمه. دونك قالت مازالت لتوا هكا ستاندفولمون وخليهم بينات بعضهم ربحت خسرت حتى يتعاركوا ويروحوا شعل شويه فلام وعمل دخله وكذا وروح وشيخ وعيط وكهو فهمتني. خلاو معناتها كما تقول معناتها خلاو استاد في عزله على البلاد عندها حاجات وخلاو استاد في عزله بتاع بلاد. دايور ما ثماش معناتها فما تثمين للمجهود خاصه لتشبيب مثلا ولا لتجديد مع ثم برشا طاقات شابه دخلت الامن وذي حاجه باهيه وفما عده مقابلات عدت راهي اكسترا اوردينير معناها وصاروا فيها ديزانسيدون كان تعامل حسب رايي انا انجع من التعامل اللي كان موجود في الاسبوع الفارط. لكن يقعد المشكل اللي ما ثماش يظهر لي اراده نتاع دوله كسوا من 2011 اليوم من هذا ما ثماش إرادة ناسيونال لتحسين الوضعية في الملاعب في تونس ولمجابهة ظاهرة العنف في الملاعب اللي هي مشتركة وخاصة فيها أمور معناتها استفزازية معناتها مش كانش هو في الباب وكل. توجبت سي نسيم تو بكريك على حكاية التذاكر وكل. هو عدد التذاكر في الملعب راهو عند وزارة الداخلية هي اللي معناتها هي اللي تضبطه مش الجامعة. حكاية السوق السوداء حكاية التفركيز المظالم ممكن يتعرض لها معناتها جمهور كسوا في الدخول ولا معناتها ولا ثم شكون يشوف صاحبه تظلم توقف معناتها يخلق احتقان عند الصاحب الاخر. ثم زاد المظالم التحكيميه زاد تخلق احتقان عند الجماهير. مظالم معناتها بتاع دي ديسيزيون ادمنستراتيف على جمعيه تخلق مظالم تخلق احتقان. دونك هذا كله موجود معناها يخلق لا فرستراسيون هذيك كي سو ريكونفيرتي اون فيولونس معناتها في ستاد بارفوا مانيش مبرر. بون غاديك كتحب نحكيو معناتها على شنو يجي مثلا تو بار اكزومبل كيك ثم حاجه بكيك تناولتوها في الساعه الاولى بالنسبه لموضوع الشماريخ. مع ثم قانون ما عندناش نتناقشوا على القانون يتبدل مثلا ثم قانون نحب نفهم معناتها هل اخطر هذيك كعبه الافلام ولا كل الحديده اللي موجوده تشد الكراسي اما هي اللي تضر اكثر معناها ما خموش حتى سيكوندا معناتها في كل الحديده اللي موجوده في استاد رادس اللي كل اسبوع من المشاكل الموجوده في استاد رادس هو الكراسي هذوكم الكراسي اللي يعملوا وفي الاخر نخلصوا لهم فلوس احنا واضح. به بعد شويه نسيم الرويسي عن نقابه وحدات التدخل تجاوبني هل انه غياب الاراده السياسيه في ملف العنف في الملاعب
قاعد يورط في المؤسسة الأمنية ويشوه في صورة المؤسسة الأمنية، وأن المؤسسة الأمنية قاعدة تدفع في فاتورة غياب الإرادة السياسية للتغيير ومن شكل الأداء الأمني وطريقة التعامل مع الملف هذا. ولكن خلينا نعمل تجربة مقارنة اسكندر ونمشيو مع فرنسا مع زميلنا بدر الدين. مرحبا بك بدر الدين من جديد. مرحبا. انت اكيد سواء في الفوت ولا في التنس ولا في الهاند ولا في البيس حتى في فرنسا العنف راه موش ظاهره تونسيه، ماهيش خاصيه تونسيه عالميه. وشفنا في فرنسا صارت ليون باستيا وليون والجماهير اللي هبطت ضربت جوارات ليون، والعلاقه بين باريس ومارسيليا حكايه اخرى. ولكن اللي يهمنا اليوم هل انه الصوره متاع تونس واللي حصل في الدربي على درجه من القتامه تضاهي اللي ربما يصير في الملاعب الاوروبيه؟ كما قلت معناتها صاروا دي فيولونس في فرنسا. اخرتها انا حضرت فيها بي جي مارسي فينال عمناول في ستاد فرانس، حرقوا ستاد فرانس لمارسي. لكن الفرق ما بين تونس وفرنسا هو انه تصرف الامنيين. ثم حاجه بوزيتيف، الامنيين تاعنا في تونس لي زيكيبمون اللي عندهم راهو كيما فرنسا، عنده معناتها الخوذه، عنده البروتكسيون، عنده الغاز، المتراك، معناتها كل شيء لو ميم ايكيبمون. لكن التصرف تاع الامنيين في تونس ظاهرين ناقصين اكسبيريونس. صحيح عشنا في 60 سنه ما عندناش معناتها تصير مره في 10 سنين دي انسيدون في ليسان تاعنا. صارت عام 70 يظل الاسبيرونس وسي اس اس 71 ولا 71 صارت 85 لو كلوب والرالوي، ونعرفوا صار في سليمان وجبل جلول، صارت في معناتها كان نحسبوا في 60 سنه صارت 4-5 مرات. محطات معزوله معناتها الامنيين تاعنا ايزون با ليكسبيريونس. انا قبل ماتش باريس سان جيرمان وقت عندي صحفيين صحابي فرنسيس حبوا يهبطوا للماتش اللي معناتها متخوفين، وتكلمت في احدى الاذاعات هنا في تونس قلت علاش فرصه جايين لي ريسبونسابل تاع باريس سان جيرمان على ما نعملوش دي ريلاسيون معاهم. الامنيين نتاعنا في تونس لي كادر يمشيو لفرنسا يشوفوا كومون سا سباس معناتها لي ماتش لورغانيزاسيون، خاطر الكره تبدلت. انت بدر الدين دخلتنا في الحلول مباشره، جايين هالحلول وتعطينا فكره، لانه حتى نحطوا الساده المستمعين طريقه التعامل مع لي زانسيدون هذوما كيفاش تصير في الملاعب وخاصه في فرنسا. ولكن خلينا نقعدوا في التشخيص. نسيم انا سالتك سؤال لانه نحب الوقت قصير ولكن نحب نجاوب على كل الأسئلة. غياب الإرادة السياسية في ملف العنف قاعد حسب رأيكم أنتم اليوم في الثلاث أيام الأخرين، خاصة اليوم تونس الثورة، يورط المؤسسة؟ تحسوا روحكم متورطين في ملف قوي عليكم؟ عندنا 6 سنين قاعدين ندفعوا في الضريبة في العنف في الملاعب. احنا بالنسبة لنا 6 سنين واحنا نطالبوا بحل للمشكل هذا. المشكل هذا فيش يتمثل في القوانين اللي قاعدة في تونس، قانون عدد 104 لسنة 94. بالنسبة لنا القانون هذا هو كوبي كولي على قوانين فرنسية، لكن ناقص، ما تعرضش لبعض أنواع الجريمة اللي تقع في المنشآت الرياضية. والقانون هذا ناقص برشا، واللي يحيل فما عديد القضايا اللي يحيلها للقانون الجزائي، وما فماش قانون خاص بالرياضة. هذا جانب. الجانب الثاني احنا قلنا كأمنيين المفروض معناها على الأساس هذا تكون فما على الأقل في الأحكام القضائية تكون فما أحكام قضائية قوية، ونلتجئوا فما حتى عنا في القانون هذا عدد 104 انك باش تلتجئ للفصول التكميليه الموجوده في القانون بحرمان بعض المشاغبين من الحضور في المقابلات، اما عن طريق اما يكونوا معناها بالتوقيع في المراكز او عن طريق منعهم. المنع باش ينجم يكون تو بعد يجي في الحلول كيفاش نجموا نمنعهم. فما ناس مشاغبه قاعده تفلت من العقاب، قاعده الجمعيات تتعاقب اللي على اساس بالوكلو تتعاقب بالاخطايا. والقانون هذا القانون هو قانون رياضي يخص معناها الجامعه. القانون هذا ما عنده حتى جدوى انه باش يردع الناس اللي قاعده تقوم اللي قاعده تفلت من العقاب. الجمعيات هي اللي تخلص، الجمعيات تخلص في اللي يصير من تكسير وغيره، معناها تخلص والجماهير قاعده تفلت من العقاب. قلنا احنا من ابسط الحاجات ان نحطوا الموضوع هذا على الطاوله، تقعد عليه الناس الكل مسؤوله، من جمعيات، من هياكل رياضيه، من سلطات المشرفه، وزاره الشباب والرياضه، وزاره الداخليه، ونحاولوا انه نلقاو حلول على الاقل باش نحدوا من الظاهره هذه اللي ما نجموش نوقفوها كومبليتمون. كما قلنا راهي هي ظاهره عالميه، لكن في اعتى البلدان والتجارب كيف ما الانجليز قضاوا على الهوليغانز، قضاوا عليهم بالقانون انه فما بعض من الفصول من القوانين يقول لك تحب تمشي
للاستاد، يتهز معك عائلتك، انت معروف بالشغب، يتهز معك عائلتك يا ما تمشيش للاستاد، يا اما تحرم حتى ال5 سنين و6 سنين تمشيش للملاعب. معناها تقريبا سامحني سي نسيم، راك عطيت ديجا حتى الحلول والمقترحات اللي صارت البر. انتم 6 سنين كما كنت تحكي ما زلتوا تحبوا تلقاو حل. 6 سنين وانتم حاطين ملف على الطاوله ما نجمتوش تتلموا الهياكل هذه الكل. الهياكل هذه الكل هياكل او باش نقول لك الهياكل هي ما فماش الحاجه اللي تجمع، ما فماش اراده. سامحني لا اسكندر بالله لحظه، سي نسيم تحكي على الحل القانوني اللي هو العقوبه الجزائيه اللي يقوم بجريمه داخل منشأة رياضيه. هذا موضوع اخر. به النقطه الاخرى ثم قبله عبد السلام. نعم. اللي نحب ثم المسألة النظامية. خاطر تعرف انه العقاب استثناء، خاطر اليوم القانون اللي جبت عليه انت عدد 104 لسنه 94 تحط في الظرف العام السياسي وقت عبد السلام. وقت قلنا نخرجوا من الهوايه للهوايه نمشيوا للاحتراف، يا خويا برا خنزيدوا 6 فصول، والقانون اللي تحكي عليه فيه 60 فصل فيهم 6 فصول فقط يهموا الجريمه داخل المنشأة الرياضيه اللي شدوا شاد حجاره والا آلة معدل الضرب واناشيد منافيه للاخلاق الحميده ومحاوله الاعتداء بالعنف الخفيف ولا شديد والا خلاف ذلك والرشوه الرياضيه مع الحرمان. لكن الاشكال عبد السلام هذه مشيت ياسر القدام سي نسيم. الاشكال اليوم الامر الترتيبي التنظيمي، الامن وقتاش يتدخل وقتاش ما يتدخلش، كيفاش يتدخل داخل منشأة رياضية، كيفاش يتدخل في استاد رادس في 60,000 وكيفاش يتدخل في حمام لأنه في 10,000 وكيفاش يتدخل في القبة اللي هي محصورة أكثر وصعيبة أكثر والخوف والخطر من العنف فيها أكثر. نعم. اليوم ما زلنا محكومين عبد السلام وصحح لي كان أنا غلط بقانون متاع 4 جانفي 69 اللي يحكي على فرض التجمهرات، يحكي على المظاهرات ويحكي على الاحتفالات ويحكي على المسرح البلدي ثم مسرحية، ما يحكيش على تنظيم صلبة منشأة رياضية من عام 69. نعم. تغيرت هذا الفراغ التشريعي والقانوني اللي على فكرة رفما كفاءات أمنية على درجة عالية بصراحة، وعدت مشاريع ومشروع عام. وأنا طلعت على أحد المشاريع لأنه بصراحة يحكي هوني على أمن الملاعب وعلى إدارة لأمن الملاعب في الأمن الوطني وعلى تكوين خاص بأعوان خاصين بالأمن الوطني، لأنه السادة هذوم تاع وحدات التدخل وخيالنا من وحدات التدخل لأنه في النهاية راهم توانس أخواتنا والحوت ودعمك راهم هذوم مختصين في مكافحة الشغب، ما هم مش مختصين في أمن الملاعب. يعني مشكلة كبير هوني. الكفاءات راهي موجودة، فما حديث عن الهوية الرياضية للمحبة بتاع كرة القدم، المجلة الجزائية الرياضية واستحداث مجلة جزائية في هذا الاتجاه، الإفراط في استعمال القانون ولا في إنفاذ القانون. هذا مشكل كبير ياسر نرجع له احنا لأنه التكييف القانوني زاد تكييف مختلف باش نرجع له. لكن نحب نوضح وقت اللي حكينا على الكفاءات، راهو تونس فيها كفاءات، مش نحطوا المؤسسة الأمنية اللي فيها برشا قاعدين يغلطوا لازم نقولوا هذا اللي هما قاعدين يغلطوا في تقديرهم للموقف وقاعدين يعملوا في ممارسات خاطئة وفما برشا أخطاء موجودة من المؤسسة الأمنية. وقت حكينا على الكفاءات كما فما كفاءات في أي بلاصة، الأمن فيه كفاءات كبيرة تونسية، ناس قارية على أعلى مستوى وعاملة دراسات عليا ودراسات بتاع مرحلة ثالثة مختصة ومشاريع واضحة. وصراحة اليوم في التحضير للملف هذا اطلعت على نسخة منه، ولكن للأسف غياب الإرادة السياسية، إرادة التغيير ما زلت غايبة. هذاك علاش الكفاءات هذه ما نش قاعدين يقع الاستفادة منها، ولأنه عندها الحلول وخدمة برشا في الملاعب متاعنا. نسيم عندك تعليق بسرعة؟ ليه عندي تعليق، خطر العباد تحكي على حاجات ما تعرفهمش. احنا عندنا في الأمنيين في تونس حتى في مستوى في مكافحة شغب ولا حتى في الملاعب عندنا أحد من أكبر المكونين، وعندنا من رجال الأمن اللي تعرف تتعامل مع أكثر المقابلات. وصارت لنا ديكريز كبار في تونس، واحنا نراك مش تقيسوا على مقابل دربي الرأي اللي احنا تمنعت من كارثة كانت تنجم تكون أكثر الخسائر من الجهتين. نعم. لكن شوف كان باش نبدأ ونحكي وكي شوف الجانب الأمني التكوين مهم، واحنا عندنا تكوين داخلي في تونس قاعدة تتكون ناس، وعنا تكوين حتى معناها عنا إطارات وعوين قاعدة تمشي البلدان صديقة وشقيقة، وقاعدين نعملوا معاهم في تربصات وقاعدين يجيونا لتونس. معناها الحاجة هذه ماذا بينا ما نحكيوش فيها، خاطر شوف تهم اللي هو نحكيو على التكوين بصفة عامة. التكوين راهو موجود وعنا رجال اللي تخدم بقى. كان باش نشخص وهو قاعد يحكي على سيبورتير، هنا كنت تحب نحكي تو على سيبورتير، انا يجيني سيبورتير مداوي بالدواء سكران ماهوش عارف ايش يعمل، فاهم حتى شيء ويذكر شيء يضرب به. معناها شوف كيف باش نبدو نحكيو ما نحبوش ما يدخل
تدخلش من الاول. انت ما عندكش آلة نتاع كشف انه هو اللي هو متكيف عامل من نقاص اللي ما عندكش آلة نتاع كشف باش تكشف اللي هو محاربش. يدخلك بالسوبيتكس وبالدواء ويدخل بآلة حادة ويدخل بغيره. حتى المستويات شوف احنا كي نلوجوا على الحلول راهو خل نلوجوا على الحلول بصراحة. كان باش نلقيو اللوم الكل هاو المؤسسة ناقصة. هو لي سيبورتير ما ماناش الناس كل كيف صوابع يديك مش كيف وماناش الناس الكل نظاف وماناش الناس الكل باهين وماناش الناس الكل خايبين. في كل قطاع وفي كل مكان باش تلقى الباهي والخايب. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية بالله كي باش نحكيو ابسط حاجه على لي سيبورتير اللي يدخل غنايات ضد الامن يسب في الامن. الامن يتسب عارضه تسب بوه تسب وهو تسب من اللي يدخل هو يغني في غنايات. الغنايات موجوده على لي باج يبدا الاحتقان يبدا من الاول. شوف احنا رانا امارا نسيم باش ما تتعداش صوره ورديه برشا. زاد اخويا يجي داخل الماتش داخل التيران يتفتش يتهنتل يتسب امه بوه بالله سامحني معناها سامحني معناها سنت سامحني نسيم انا كاعلامي صارت لي انا مره ماشي الماتش ليكيب ناسيونال في المستير في 100 متر انيس معاي 150 متر تفتشت 3 مرات. انا عندي البادج وبطاقه تعريف والبطاقه المهنيه ويظهر لي ظاهر شنو انا وين ماشي. نتفتش 3 مرات عمليه استفزاز. دخلت انا متشنج متنرفز يا اخي لهالدرجه. انا اذا كان انا داعش داخل الاستاد يظهر لي اللي يفتشني ولا يعرف. لا سامحني والله احنا توفيق خاطر نسيم والله باش نكمل مع نسيم. هذه لا احنا تو نحكيو في اريحيه وقاعدين نحكيو خاطر لا قدر الله كان تصير حاجه كارثه ولا يصير تفجير في ملعب من الملاعب لكلكم تخرجوا الناس الكل تنصب كالعاده المحاكم باش يحاكموا الامنيين. علاش ما قاموش بالتفتيش؟ كما مستنسين يفتشوا ما كلمنا يا نسيم انا نتفتش بالساك نتاعي ونمد الاوراق وكان لازم نتعدى على السكانير يلزمها تتعدى. اما مره واحده اما اغلب الاحيان خاطرها معروف ما تفتش. لا ديما نتفتش ديما نتفتش. انا الماتش الاخراني من البورت زيرو وانا طلبت حتى بالامنيين خاطر عندي برشا اصدقائي ونقدرهم وكل ونحبهم برشا في الملعب بالحق. برشا اصدقائي نتعامل معهم كل اسبوع. معناتها احنا كنادي افريقي نمدوا احنا السكان ما ديريكتومون الامنيين يقولوا لا فركسونا باش تفركسوا الناس الاخرين. يلزم الناس الكل تتفركس. اوني كونسيون بالله لحظه النقطه هذه تاع التفتيش يا نسيم رانا ما قلناش ما تفتشوش. هذه الطريقه انا باش نقول لك حتى شهاده حيه خويا. نقول لك انا اليوم موجود هنا كصحفي. قبل ما نكون صحفي راني نكون شاب على استاد. راني هلكي ماشي جاي على استاد دور شيت في باله. انا نمشي للاستاد والمثال الاساليب اللي نحكيو عليها تو في الفيراج يا سيدي. الاساليب اللي نحكيو عليها تو راهو مش انت اجا فركسني للصباح ما عنديش مشكل. انا راه تامني انا قبل ما تامن استاد. اما يعيشك راهو في التفتيشه الاولى امي تتسب. الثانيه سايب البريكيه بابا يتسب. الثالثه ناحيه ترى شنو ودا يتسب. وما نوصل الاستاد كان ما امي وبابا وعيلتي الكل تسبت. بعد عاود دخلت الاستاد عاودت انت سبيت كيف علاش ما نشروا هذا ونسيبوا هذا. احنا علاش ما قلتلكش على الاساليب في التفتيش. راه مش التفتيش في حد ذاته مش اذا كان نحبوا نصلحوا نعملوا مراجعات في كل شيء حتى في التركيز الامني حتى في التفتيش في كل شيء نعملوا. سامحني بعد اذنك سرشيد نعملوا مراجعات في كل شيء. نقعدوا على الطاوله الناس الكل المسؤوله على اليوم على الرياضه ونقعدوا نلقاو الحلول. نحب جوست بلي نشكر الامنيين بلي البارح بالحق سي تريز امبورتون. برشا ناس قالوا لي بوتيتر بكش خايف وكذا وكذا بعد الكلام تاع حسن في نهار الاثنين. للامانه معناتها شفت معناتها وشفنا الناس الكل معناتها تعامل ياسر ممتاز. نحب نشكرهم خاطر كل حاجه في بلاصتها. يلزم اراده نتاع دوله ويلزم حمايه الناس الكل بما فيهم الامنيين وبما فيهم الجماهير. يلزم التفركيس لازم يكون موجود لكن على الناس الكل بنفس الطريقه بطريقه حضاريه باش ما يتعدى حد شيء. نحيوا الكراسي وبجرب يرسخوا دي كاميرا. راهو الافريقي والترجي راهو كل اسبوع يحطوا 25 مليون في استاد رادس يعني 100 مليون كل شهر. مع ثم حاجات يمشيو لونتروتيان وحاجات يمشيو للسالير. بجرب لازم يحطوا حاجات للتجهيزات للكاميرا. خلي اللي عمل يتحاسب وكاو. نسيم شوف الوقت ضيق برشا ما سمحناش باش نشخصوا ساعه كل شيء وما سمحناش باش نحكيوا على الحلول الكل. بقى نقول انا افضل حل انه الناس الكل تتمالك الصبر. الناس الكل تحاول تدز مع بعضها كل واحد من جهته كل واحد يصلح من جهته. الامن يصلح من جهته والجماهير تحاول تتحلى بشويه سلوك وشويه اخلاق وتحاول انك تمشي الماتش ما تحطش في مخاخ الامنيين. ان شاء الله فما حاجات اللي قادرين عليها كامنيين كاعاده تركيز ولا اعاده تغيير ولا فما برشا حاجات احنا نجموش نحكيو فيها في وسائل الاعلام. رانا نواجهوا بها معناها المسؤولين ديريكت ونقول لهم فاذا كان فما اخلالات رانا نقول لهم عليها كنقابه. ما نجموش نقولوها في وسائل الاعلام الا غالب للاسف. اذا كان فما حاجه معناها اعتداء صار واعتداء يكون فظيع وبالشكل اللي ريناه نعتذر انا نيابه عن
عن بعض الامنيين اللي خاطر فما حاجات من الكلنا ما نسمحوش بها كذلك. نعم. راهو المفروض زاده انه فما ناس اخرى زاده تعتذر على خاطر اللي صار الامني اللي يخدم في 15 ساعه و16 ساعه و17 ساعه ومضحي ومخلي عائلته جاي باش يخدم وجاي باش الشيخ العباد تتفرهد زاده باش يزيد يتسب هو يتنتل ويضرب وكذا. هذا راهو مش باهي. احنا كلنا توانسه نحاولوا نساعدوا بعضنا وندزوا مع بعضنا. اكيد تو نلقاو الحلول. نطلب ندوه الوقت وطنيه حول الرياضة في تونس تكون مشاركة فيها الكافة الأطراف المتداخلة في اللعبة الرياضية في تونس. تو بحول الله تو نلقاو الحلول. شكرا نسيم بدر زميلنا. في كلمة في ثواني لأنه تجاوزنا الوقت. Les caméras, il faut penser les stadiers avec un statut juridique وتطبيق القانون وتشهير بالمشاغبين في التلافس وفي الاذاعات باش اللي يشوف يعرف هذاك خذا 5 سنين وهذاك قداش الخطيه نتاعو. وان شاء الله اون فا كومونسي ريكولتي معناتها لي فروي في 3 ولا 4 سنين جايين. كلمتين طارق مش كلمه واحده مثل كلمتين نحسبهم لك واحد يمشي مزبوط. باش تلقى حل لازمك تحاسب. ما تسكرش الدوسي. ما تخليوش في المهموته. المنطقه الرماديه تخلق المشاكل. حاسب الناس كل متفرج امني اعلامي محامي طبيب بطال حاسب تلقى الحل. الشيء المؤكد اليوم انه الملف هذايا تحل حتى على مستوى الامني. فما قناعه له فما تجاوزات كبيره صارت ولكن ايضا حتى على مستوى الجماهير ومسؤوليه الانديه في التأطير فما ايضا تجاوزات موجوده. اليوم الاراده السياسيه الدوله التونسيه وينك يا مشرع وينك. اليوم ندوة وطنية لملف الرياضة أكثر من عاجل وما نستناوش تيح الأرواح اللطف علينا وقتنا.